Bonjour chers étudiants, j'espère que vous allez bien et que vous avez passé une très belle journée. On se retrouve pour une nouvelle vidéo des séries des explications de tous les modules théoriques que vous avez dans le premier semestre. Aujourd'hui, on va voir le deuxième chapitre, on va essayer de la comprendre et bien savoir d'où vient le concept de l'économie. يعني غادي نشوفوا في هذا الشابيتر منين جات ليكونومي، شنو المفهوم ديال ليكونومي كنا شفناه الحصه اللي فاتت. دابا غادي نشوفوا الاصل ديالو بمعنى منين جا. Bien, les courants de la pensée économique بمعنى التيارات ديال الفكر الاقتصادي. أول حاجة اللي غنبداو بها هو le mercantilisme بمعنى الميركانتيلية. Il recouvre l'ensemble ou bien un ensemble de doctrines et de pratiques politiques et économiques كيجمعنا بزاف ديال المسلمات أولا المساطر اللي كتكون سياسية أو اقتصادية في نفس الوقت. Il explique que la puissance de l'État résulte de l'enrichissement de la nation. بمعنى كتشرح لنا ان القدره ديال اي دوله راه نتيجه ديالاش ديال لونغيشيسمون دو لا ناسيون، نتيجه ديال الثروه اللي كاينه في ديك الوطن، ديك لو تيريتوار qui est obtenu par le développement de l'industrie et du commerce، وكيكون نتيجه ديالاش ديال التطور الصناعي والاقتصادي. كيفاش تكون واحد الوطن ثري انطلاقا من هذا التطور هذا ديال المجال الصناعي والتجاري. Par un excédent commercial يعني كنهضروا على انه كيكون معروف في التجاره العالميه، يعني كيتعامل مع بزاف ديال القارات وبزاف ديال الدول من ديك القارات. et une accumulation de métaux précieux بمعنى كيكون عنده غني بايش لي ميتو بريسيو من المعادن النفيسه. Deuxièmement عندنا la physiocratie et l'émergence de libéralisme. الفيزيوقراطيه والظهور ديال الليبرالية. Elle menée par François Quesnay qui construit un tableau économique qui décrit le revenu dépensé pour assurer la circulation de la richesse produite. هاد فرانسوا كيزني هو اللي خلق لنا واحد الطابلو اللي غادي يوصف لنا فيه شنو هما ديك الموارد اللي حنا صرفناها باش نحافظوا على ديك السيركولاسيون، الدوره ديال الثروه اللي حنا خلقناها، الثروه اللي خلقاتها. شنو خلقاتها l'industrie ou le commerce. Les enseignements du tableau sont multiples. بزاف د الحاجات اللي كيوصفوا لنا هذا الطابلو. بمعنى شنو في هذا الطابلو هذا؟ En premier أول حاجة il faut stabiliser le prix du blé à un niveau satisfaisant. قال لك سيدي كخصنا نستابيليزيو، كخصنا نثبتو الثمن ديال القمح في واحد المستوى اللي هو كيرضي كل شيء. Deuxièmement, deuxième enseignement est nécessaire d'élargir le marché du blé afin qu'il puisse absorber les surplus de production des années de bonne récolte pour alimenter le pays les années de mauvaise récolte. بمعنى قالوا لنا كخصنا اننا نوسعوا المارشي ديال القمح باش اننا نمتصوا الزياده ديال الانتاج ديال لي زاني اللي فيها ان بون ريكولت، يعني الاعوام اللي فيها الحصاد مزيان، باش اننا نغطيو على ديك الاعوام اللي كان جات فيها ديك الحصاد قليل. داكوغ، يعني كخصنا نتوسعوا ما امكن في المارشي باش في نفس الوقت ما يكونش واحد التضرر من ناحيه ديال الانتاج ديال القمح. لو troisième et la dépense doit être maîtrisée et l'impôt ne doit pas être payé par les propriétaires foncières. ثالث حاجة قال لك la dépense الصرف كخصنا نردوا بالنا كيفاش نصرفوا ديك لي ريسورس، يعني نصرفوا الموارد اللي كيجيونا. et l'impôt ne doit pas être payé par les propriétaires foncières، وأن ديك موالين الأرض، يعني موالين الأرض اللي كيحرثوا فيها ويزرعوا فيها ما خصهمش يخلصوا الضرائب. دابا هذه هي الفكره ديال الفيزيوقراطيه اللي تبناها فرانسوا كيزني. Troisièmement عندنا لي كورون كلاسيك اي لا كريتيك ماركسيست، يعني التيارات الكلاسيكيه او النقد ديال الماركسيه. داكوغ، لي ماركسيست. لو كورون كلاسيك باش بدا هذا التيار الكلاسيكي قالوا لنا ادم سميث entre 1723 et 1790 économiste anglais. هاد ادم سميث كيسميوه لو
de l'école classique يعني الأب ديال المدرسة القديمة بمعنى اللي فيها les courants classiques. C'est le père de l'économie politique يعني هو أب ديال السياسة الاقتصادية. Les économistes classiques sont libéraux يعني الاقتصاديين اللي كانوا قدامين راه ليبراليين. C'est une doctrine qui affirme le caractère fondamental de la liberté individuelle dans les domaines politiques et économiques. وهذا الشيء هو اللي كيعطينا ديك المسلمة ديال أن أي واحد حر individuel dans les domaines حر في المجال ديال السياسة وديال الاقتصاد et qui s'oppose à toute forme d'intervention de l'État. يعني كيكونوا رافضين شي حاجة تدخل فيها الدولة. D'accord يعني non à l'intervention de l'État. عقلوا عليها. Les principes de base du Coran classique. شو هما الركائز ديال التيار الكلاسيكي أو التيار القديم. Ce courant basé sur des principes tels que بحال مثلا laisser les producteurs et les consommateurs d'agir en toute liberté et autonomie. أننا نخليو المنتجين والمستهلكين يبديو ديك ردة الفعل كيف ما بغاو هما اون توت ليبرتي وباستقلاليه تامه. لو برودكتور قال لك انا ما غنعملش هذا البرودوي في اللون احمر هو والراحه ديالو. كونسوماتور قال لك انا ما غنكونسوميش هذا البرودوي هذا هو والراحه ديالو. داكور défendre le commerce international des échanges restrictions tarifaires et qualitatives instaurées à l'encontre des produits étrangers. بمعنى اننا ندافعوا على التجارة العالمية والمبادلات التجارية من خلال ديك الضرائب أو الجبايات اللي كتفرض على ديك المنتجات ديال المواد الأجنبية. L'échange des marchandises est réglé par la proportion des quantités de travail que leur production économique. بمعنى التبادل ديال السلع خصو يكون على حسب الكمية اللي تم الانتاج ديالها. دابا في هاد لي برانسيپ دو باز غادي نشوفوا بزاف ديال لي برانسيپ اللي هما كاينين في هاد لي كورون كلاسيك. اول حاجه الليبرتي انديفيديوال الحريه الفرديه. قالوا لنا لي انديفيدو doivent bénéficier d'une totale autonomie dans les organisations et dans leur propre existence. يعني الافراد كخصهم انهم تكون عندهم استقلاليه تامه داخل تنظيم دي زورغانيزاسيون يعني فاش كنهضروا على الشركات او لا دون لور بروبر اكزيستانس يكونوا دي انديفيديوال عادي دي بارتيكولير عادي. دوني لا ليبرتي توتال aux individus d'agir par leur propre initiative. اننا نخليو الافراد واحد الحريه تامه بمعنى استقلاليه بلا ما نعملوا لهم شي عراقيل. لا خصك لوتوريزاسيون باش تعمل هذه لوتوريزاسيون باش تعمل هذه. انا بغيت نمشي نجيب السلعه غادي نمشي نشوف بارطونومر ديالي باش نهز السلعه ونجي في حالي. داكور دونك هذا باغ اكزومبل بلا حتى شي اوتوريزاسيون بلا حتى شي حاجه. Les individus doivent bénéficier d'une totale autonomie dans leurs organisations. دونك نفس الحاجه اللي قلناها laisser fonctionner librement le marché. اننا نخليو المارشي يفونكسيوني كيف ما بغى. داكور بلا ما ندخلو في السوق. Primauté du marché. La liberté du marché, libre concurrence, le marché est le seul élément régulateur de l'activité économique. بمعنى الحرية ديال المارشي بمعنى libre concurrence يعني المنافسة الحرة. دونك لو مارشي ما ديالي ما ديالك لو مارشي ديال كلشي وانت رياجي فيه كيف ما بغيتي. D'accord. عندنا autonomicité des intervenants, grand nombre d'offreurs et de demandeurs. بمعنى كيكون شنو فيه كيكون فيه العدد اكبر عدد ديال العرض واكبر عدد ديال الطلب. Transparence de l'information بمعنى l'information كتكون transparence بمعنى شفافة واضحة. D'accord. Mobilité des facteurs de production. موجودين لي فاكتور دو برودكسيون شنو هما اليد العامله لي ماشين. داكور. هوموجينيتي دي برودوي. هوموجينيتي يعني كيكونوا منسجمين ديال لي برودوي. ليبر اونتر ليبر سورتي دو مارشي. فلويديتي يعني بغيتي تدخل للمارشي
مرحبا، بغيتي تخرج من مارشي مرحبا، حتى شي واحد ما كيهضر معاك، حتى شي واحد ما كيقول لك اشنو كتعمل افلان. لو مارشي اي لو سول اليمون ريغولاتور دو لاكتيفيتي ايكونوميك. يعني السوق هو العنصر الوحيد اللي كيعطينا الفكره على النشاط الاقتصادي ديال شي دوله. هذه دائما حنا داخلين في لي كورون كلاسيك. نو à l'interventionnisme, le libre échangiste. بمعنى الدولة ما تتدخل في حتى شي حاجة entre les pays, éliminer les frontières. بمعنى المبادلة الحرة او يزولوا لي فرونتيير، يعني الحدود خصهم يزولوا نهائيا في هذا الشيء ديال التبادل الحر. Le rôle de l'État doit être réduit au rôle de maintien de l'ordre public tel que la justice, sécurité, défense. يعني أن الدولة خصها تكون الدور ديالها خصو يكون محدود فايش في توفير العدالة، توفير الأمن والدفاع. شي حاجة كتتعلق بالمحكمة شي صافي ما تكون عندها حتى شي علاقة بشي حاجة كتتعلق بالمبادلات التجارية أو الحدود أو ديك الضرائب والجبايات على السلع وكذا. نو à protectionnisme. Le rôle de l'État doit être réduit au rôle de gendarme. Chaque individu doit être libre de fonder une entreprise et vendre ses produits. يعني أي واحد قالك أي واحد حر على أنه يعمل شركة ديالو خاصة به وأنه يبيع السلعة اللي بغا. être libre d'exprimer ses goûts et préférences. أنك تكون حر في أنك تعبر على الأذواق ديالك والحاجات اللي كتفضل. Chaque pays doit se spécialiser dans la fabrication des produits. يعني أي دولة خصها يكون عندها الاختصاص ديال لا فابريكاسيون ديال لي برودوي. لي كلاس سوسيال، دابا نشوفوا الطبقات الاجتماعيه. كلاس دو بروبريتير، كلاس دي زونتربرونور كابيتاليست اي كلاس دي ترافايور. شنو عندنا موالين الشيء وموالين الشركات والناس اللي خدامين. Les classes de propriétaires foncières qui sont en possession des terres, الناس اللي عندهم الأراضي. Les classes des entrepreneurs capitalistes qui fournit le facteur capital، يعني ديك باترونيس اللي كيجيبوا مواكن وكيجيبوا كذا باش يخدموا ديك الأرض، والناس اللي خدامين في ديك الأرض. يعني les classes des travailleurs، الناس اللي خدامين في ديك الأرض. فوالا. Les lois économiques، دابا غادي نشوفوا القوانين الاقتصادية. عندنا la loi des avantages comparatifs de David Ricardo. وعندنا لا لوا دو ديبوشي دو بابتيست. وعندنا دونك هادو شي بنود خرجوا فاين في ظل هاد التيار الكلاسيكي. داكور. عندنا لا لوا ناتوريل دو ليفولوسيون دو لا بوبولاسيون دو توماس روبرت مالثus. وعندنا لا لوا دي روندمون décroissants. Chaque pays doit se spécialiser dans la production en utilisant les facteurs de production dont il dispose en abondance. يعني أي دولة كتخصص في واحد الإنتاج معين وكتستعمل العوامل اللي كيخليوها تعمل الإنتاج، يعني لي فاكتور دو برودكسيون dont il dispose en abondance، بمعنى اللي هي كتمتلكها. l'offre crée sa propre demande. قال لك سيدي العرض هو اللي كيعطينا الطلب، هو اللي كيخلق لنا شي حاجة اسمها الطلب. les produits s'échangent contre des produits. يعني انا عطيتك شامبوان، انت عطيتيني مثلا بارفان الريحه، انا عطيتك الروز، انت عطيتيني القمح. دونك هادو لي برودوي المواد كيتبدلوا عن طريق مواد، ولكن هادشي فوقاش هادشي المبادله اللي كانت شحال هادي. correspondant à la baisse de la productivité marginale ou correspond à un certain état des techniques. وهادشي على حسب شنو؟ على حسب الانتاجيه كيفاش عامله وعلى حسب التقنيات اللي حنا كنستعملوها باش نعملوا هذا الانتاج هذا. دابا غادي نشوفوا كريتيك ماركسيست، يعني النقد ديال الماركسيين. الماركسيين هما اللي عرضوا الليبراليين وهما اللي عرضوا ليكول كلاسيك. داكور. قال لك سيدي l'analyse de Karl Marx. Karl Marx c'est une critique de la pensée économique de son époque. يعني من بعد شوفوا معايا التواريخ اللي كانوا قدامين 1772 1767. دونك هذه جات شي حاجه جديده ما بين 1818 و 1883، يعني 1818 1883. هذه شي حاجه اللي جديده، واحد الفكر اقتصادي اللي هو جديد. قال لك ماركس possède à une analyse critique du système de production capitaliste de 3 points. انه انتقد الانتاج الرأسمالي بثلاثه ديال النقط. قال لك il refute l'existence de ces lois économiques naturelles ou universelles. انه اول حاجه كيرفض ديك القوانين اللي شفناها قبيلاتي. chaque société a ses propres particularités et spécifiques. بمعنى قال لك
كل شركة عندها الخصوصيات ديالها. Il considère le système capitaliste comme n'étant qu'une phase processus général historique général. بمعنى قال لك أن هذا النظام الرأسمالي هو غير واحد المحطة اللي كانت دازت عن طريق ال يعني اللي عنده فلوس هو اللي حاكم بالعربية، كان عن طريق المراحل اللي دازت عبر التاريخ. alors que pour les classiques c'est plutôt un aboutissement. بمعنى اللي كانوا كيعتبروه الكلاسيكيين أنها واحد النتيجة مزيانة. il donne une explication dialectique et matérialiste donc non naturelle de l'évolution des sociétés. بمعنى كيعطينا واحد التفسير اللي هو مادي، لأن الشركات كتطور بواحد الطريقة اللي هي ماشي طبيعية، ماشي من الأصل ديالها، مخصهاش تتطور بهذه الطريقة هذه عن طريق les travailleurs بمعنى الطبقة الكادحة. Il critique le secret du profit et la dynamique du capitalisme. L'exploitation du travailleur qui possède la force du travail par la capitaliste qui achète cette force du travail. بمعنى فسرنا هاد كارل ماركس على ان الشركات كتستغل ديك العرق ديال بنادم باش انها تكون عندها واحد لا فورس دو ترافاي. يعني كل ما دخلتينا 10 الخدامه صحاحين وكتهلك لهم الصحه ديالهم كيعطيوك واحد الانتاجيه اللي هي كبيره. فوالا مزيان. من بعد مساله هاد مساله وهاد لي كورون كلاسيك غادي ندخلوا في واحد المرحله جديده واللي هو لو كورون نيو كلاسيك لابروش كينيزيان. التيارات ديال النيو كلاسيك المدرسه الجديده اللي غادي نشوفوا فيها بزاف ديال الحوايج. اول حاجه قالوا لنا définition les néoclassiques expliquent les comportements des agents économiques en vue de l'allocation optimale des ressources rares à usage alternatif en adaptant la microéconomie en base de leurs analyses économiques. بمعنى هاد النيوكلاسيك كيشرحوا لنا وكيفسروا لنا السلوك ديال لي زاجون ايكونوميك. ياك شفناهم كاين 5: ménage, administration publique, société financière non financière ou le reste du monde en vue de l'allocation optimale des ressources rares à usage alternatif باش قدرنا ان هاد الموارد اللي هي نادرة نجبروا لها بدائل عن طريق ماذا؟ عن طريق التحليل ديال لا ميكرو ايكونومي اللي خداوها كقاعده باش انهم يعطيونا هاد لا بونسي ايكونوميك. ميكرو ايكونوميك يعني كنهضروا على شركه ولا اون اورغانيزاسيون ولا اون سوسيتي، يعني بداو لنا بشي حاجه اللي هي صغيره، اونيتي اللي هي صغيره، يعني يدخلوا لنا في الديتاي. لي برينسيپ نيوكلاسيك raisonnement marginal. Se correspond à l'analyse microéconomique. Il cherche la quantité globale qui s'attache au calcul économique des unités individuelles. يعني كيهتمونا باش بالكمية العامة ديال الحساب الاقتصادي ديال الوحدات الفردية. يعني كيهمونا على كل اجون ايكونوميك، غنمشيو حنا على كل اجون ايكونوميك نشوفوه كيفاش عامله لو كومبورتمون ديالو، كيفاش عامل في ظل هاد لاكتيفيتي ايكونوميك. Rationalité économique, l'individu est capable de classer les choix possibles par ordre de préférence. يعني الفرد قادر على أنه يصنف لنا الاختيارات على حسب بمعنى بحال غنقولوا أنا هذه كتعجبني، هذه كنفضلها، هذه هي التوب، هذه هي اللي ما قدرش يستغنى عليها. دونك هادو هما ordre de préférence. شنو اللي كيفضل الأول؟ قالوا لنا l'individu cherche le maximum de satisfaction، أن الفرد كيبحث على باش أنه يحقق الرغبات ديالو قدر الإمكان. C'est valeur utilité. La valeur d'un bien est déterminée par son utilité pour celui qui la demande. قالوا لنا القيمة ديال هاد لو بيان هذا كيكون محدد من خلال شنو؟ من خلال هذاك السيد اللي غادي يستعمله، يعني السيد اللي كيطلبو. C'est une valeur objective et physiologique. يعني عنده واحد القيمة اللي هي ذاتية وفيزيولوجية في نفس الوقت. L'équilibre économique، التوازن الاقتصادي. L'égalisation de l'offre
et la demande et le prix d'équilibre. قالوا لنا التوازن ما بين الطلب والعرض وحتى le prix d'équilibre يعني le pouvoir d'achat باش le consommateur يكون قادر تكون عنده واحد القدرة شرائية. l'équilibre partiel بمعنى التوازن كيكون النص ديال التوازن considérer le marché d'une manière séparée. وعندنا l'équilibre général envisage toutes les marchés simultanément بمعنى تقدر تجبر واحد مارشي اللي هو عنده نفس كيكون كيبيع بنفس الثمن هذا كيسميه l'équilibre général. ولكن كاين ليكيليبر بارسيال اللي ما بعض الساعات كيكون عندهم نفس الثمن بعض الساعات لا كل واحد وبشحال الثمن اللي كيبيع داكوغ هذا هو اللي كيتسمى ليكيليبر بارسيال. يعني كتكون في واحد الفتره مثلا محدده وصافي ما كيبقاش يديك لو ميم بري او لا لو ميم اوفر ولا لا ميم دوموند. Les écoles néoclassiques, le courant néoclassique est le fruit de différentes écoles de pensée, partage d'une méthode d'analyse basée sur le raisonnement à la marche. قالوا لنا هذا التيار النيوكلاسيكي هو الثمرة ديال جميع المدارس اللي دازت. شفنا ليكول نيوكلاسيك يعني هذا كيستفاد من هذا وهذا كيحاول يطور الفكرة ديال هذا. Une formalisation mathématique des comportements économiques des agents. يعني أن يكون ديكشي ماشي غير شفوي صافي ولكن كيكون عنده واحد الطابع رياضي ديال الدراسة ديال السلوك الاقتصادي ديال كل اجون ايكونوميك. عندنا ايكول دو لوسان. هاد ليكول دو لوسان واللي كيسميوها ايكول دو ليكيليبر جينيرال المدرسة ديال التوازن العام. المدرسة هادي كتهتم بالمصلحة العامة اي لو كونسيبت اوبتيموم بمعنى وديك المفهوم ديال بأقل تكلفة ممكنة. بعد عندنا ايكول اوتريشيان عندنا ايكول دو كامبريدج. دونك هادو دي زيكول اللي كل واحد وباش جاو بلي برانسيپ ديالهم بمعنى الاسس اللي تبناو عليها واللي درسوها. École de Cambridge, cette école repose une théorie de l'équilibre partiel qui va s'intéresser aux équilibres des agents économiques et aux équilibres des marchés. هاد l'école de Cambridge هو اللي عطانا الفرضية ديال التوازن الجزئي اللي كتكون مهتمة بالتوازن ديال لي زاجون ايكونوميك في نفس الوقت التوازن ديال لي زوتر مارشي. ابروش كينيزيان. دوزيامون غنشوفوا لابروش كينيزيان. شوفوا هاد كينيز هذا شنو قالنا. هاد لابروش هادي ديال كينيز قلنا ان الدوله خصها تدخل في اي حاجه كتخص الاقتصاد اي حاجه كتخص ليكونومي. لابروش اي ماكرو ايكونوميك يعني هنايا كيهضر على شي حاجه اللي هي تيريتوريال شي حاجه اللي هي انترناسيونال يعني كيهضرنا على ماكرو ايكونوميك شي حاجه اللي هي كبيره. لاناليز ماكرو ايكونوميك غنشوفوا شنو هي التحليل ديال الماكرو ايكونوميك. لاناليز بورت سور دي زاغريغا ايكونوميك تيل كو. هاد التحليل هذا كيكون عن طريق لي زاغريغا ايكونوميك بحال شي قواعد رياضيه اللي كخصنا حنا نفهموهم. اول حاجه اللي غنشوفوها هي بي اي بي بمعنى برودوي انتيريور بروت الناتج الداخلي الخام. Les agrégats de comptabilité nationale représentent la somme de toutes les valeurs ajoutées créées par les différentes branches de l'économie pendant une année. بمعنى المحاسبه الوطنيه كتعطينا المجموع ديال القيمه المضافه اللي حصلت عليها هاد الدوله هادي في واحد العام في ظل النشاط الاقتصادي اللي كتمارسوه في جميع المجالات ياك في واحد pendant une année في واحد العام معين. Le PNB produit national brut agrégat regroupant l'ensemble des valeurs ajoutées réalisées par les secteurs institutionnels nationaux sur le territoire et à l'étranger. PNB كنهضروا على national بمعنى nationalité مثلا القيمة المضافة اللي حققتها الشركة سواء هنايا الشركات المغربية سواء اللي كاينين في المغرب والشركات اللي عندهم ناسيوناليتي ماروكان في لترونجي بمعنى شركات مغربية الأصل اللي كاينين في باقي الدول يعني برا المغرب داكوغ كيسميوه بي ان بي. La monnaie est considérée comme un instrument actif ayant des fonctions propres et qui peut faire l'objet d'une offre et demande comme tout produit sur le marché et avoir un prix, le taux d'intérêt. معنى العملة كتعتبر واحد الأداة ناشطة في هاد السيرورة
ديال لاكتيفيتي ايكونوميك، يعني كنقصدوا بها الطلب والعرض داخل واحد السوق معين، وبواحد لو طو دانتيغي معين، واحد نسبة الفائدة معينة. Revenu national brut, l'offre globale, demande globale, l'investissement global, l'épargne اللي هو الادخار، l'investissement اللي هو الاستثمار، l'emploi، المناصب الشغل، الشوماج، الانفلاسيون اكسيتيرا. هادشي كامل كتم الدراسة ديالو من طرف لاناليز ماكرو ايكونوميك. عن طريق ماذا؟ عن طريق علاقات رياضية غادي تشوفوها من بعد في بزاف ديال التمارين ملي غادي تكونوا كتخرجوا التمارين. وماشي شي حاجه اللي صعيبه، كل مره غادي تبقاو تشوفوا تكتشفوا حاجه جديده. المهم هو تكون عندكم واحد ليدي جينيرال على لا بونسي ايكونوميك، كيفاش جا التيار الاقتصادي، كيفاش داز عبر مراحل اللي هي ليكول كلاسيك، ليكول نيو كلاسيك. شنو كان في هاد ليكول كلاسيك والنيو كلاسيك، شنو هما اهم لي برينسيپ اللي كان عند كل واحد. دونك هذه شي حاجه اللي هي مهمه. رول اكتيف دو ليتا، الدور الاساسي او الناشط ديال الدوله. ليتا est un agent économique qui doit intervenir au sein de l'activité économique surtout du côté de la demande. بمعنى عفوا الدوله هو واحد لاجون ايكونوميك، علاش اللي كنسميوهم لي زادمينستراسيون بوبليك، كي دوف انترفونير، اللي كيخصهم يكونوا داخلين عندهم علاقه مع هذا النشاط الاقتصادي، وخاصه من ناحيه ديال لا demande، من ناحية ديال الطلب. D'accord. L'État doit encourager les producteurs et les consommateurs à adapter telles mesures économiques. يعني الدولة كخصها تشجع المنتجين والمستهلكين على أنهم يلتزموا بواحد معايير اللي هما اقتصادية، مثلا ديك أننا نشجعوا شنو كيسميوهم لا برودكسيون ناسيونال، يعني المحليه، المنتجات المحليه. كيشجعوا الشركات على انهم تكون زعما الانتاج ديال مثلا سيغتان برودوي تكون 100% مغربيه. دونك هذه الدوله راه كتكون كتدخل في هذا الشيء هذا. دونك لا بارتي ديالنا ساليناها. جيسبر كو vous avez bien appris. Ou si vous avez des questions, vous pouvez me demander sur mon Instagram. Vous allez le remarquer sur la barre de description. أي واحد عنده سؤال مرحبا، كاين خليت له لين انستغرام ديالي تما. وأي حاجة ما فهمتوهاش vous me demandez les commentaires. S'il vous plaît, n'hésitez pas de partager la vidéo avec vos collègues et vos camarades. ما تنساوش انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو هادي باش كلشي يستافد. وما تنساوش تتابعوني على القناة الثانية ديالي، انا غادي ننزلها في لا بار دو ديسكريبسيون حتى هي. والله يوفق والله يسر اي واحد. عشكو بريف صغري يا ليام، غير ليا صبري يا ليام، يا ليام.